هزول مسلخ فلاوان كنت انا وميدي سلامة تيلي تقرزم ثونام الديبريف تمدي ثاكي في الماتش لا جياسكا كونتر الثورة بالخسارة النظامي تربعت لا جياسكا قلنا الثورة سيوني سوار ولاش اد مسيثا في الماتش كيس تفاصيل ودينا قيمة ثيدنا وتشو ثرا غاتلايكيم واتابوني مالا شان ميلا اوطابوني مالا الزريغ وإذا يتبعنا بالون وإذا يتحمل لا جياسكا المورال ذي الزيرو كنيا كوين لا ثون السلام او موا دو ارسنال سي ستاد كاين الصورة مي نمسليد في الوعارة تمليلي ثاكيز نزرا الصورة قليل بويدا كي تتربح تيتربح دي ستاديس او فون نزرا بلي ونتربح راه مي نضمايا لو كان نول نولا كي دير لي راه ذاكي هاد المسليثة في الكوتي لا جياسكا ديكش من ديكش مد ثمليلي ثاكي سلي فيكتيف انسان ابار العرفي بارو قاسي دي لا كومبوت في كاد ليون اللي لا بلاصيس العرفي كود منصوري ابار سا لعبني كل لي جواري دنيا تبدا ثمليلي ثاكني واث الحال دان سول كون ورا سكوري بدل يتربع في الصورة سي لا جياسكا توجور تسيا تبروبوزي لعبيس لا بوزيسيون توجور تلعب ستيل لا بوزيسيون مي لي زيدي سور لو تيران اونت ولا غالا لا ترانزيسيون ما يديس البالون الكونتر الثقالة يتفاغ سورتو العرفي كنت بن عبدي ساكي خذي من ولدينا راه لعبني ستازلا غير زدات تمسلايا توجور في بروميير ميطون شيني تشجان ثغالتين نيمحادين الصورة سلسهالة رابيدمون ثم دوغانا هذا غلقن كلشي ثفير كني تدا ثمليلي الساعة كان لي زوكازيون لي بروميير ميطون مالوروزمون تماركيا راه توجور وكذا بروبليم نزدات امش يثدو الشغل لي زونطريمون كي منطاقن تربع ثاكين لا جياسكا ولا شوي ديوكين هذه ماركي خير يكون ولا راه منطاق ماركانا بار الماشين كي ماركي بن سايح نهضر في منطاق اذا غن ذلاوانا نرتمو غلينا في محدث ذلاوانا نرتمو غلينا في محدث شرا اللي بال شرا اللي فوطا خدمن بون تمسلي عارف دومبيا مي تولي بو حكاك ذلاوانا تكونكورونسي شو جوار نظام ذلاوانا تسير لي جوار نظام اي غار وفهم غارة ننادا تتفض تسير ملي كتقاردير ليكيب راه يلعبن تقوش التفريق تخمض لي شونجمون تشمض منصوري اولا اسوجي كي نعياث في لي جان جوار لا جياسكا اي بوكو بليس تمسلاها في لهم انيغاث هكا هي لا فيديو دينا لهم انيغاث كشمد لا دوزيام ميطون في الثورة ثقيم اردفير كتشيني توجور ستيل لا بوسيسيون مي تديض اللعب تكارتيض اللعب السيطرة تكشمض الداخلي وكانت كاين لي زوكازيون ساد منصوري يخدم لا فوتني كتولى ماشي لا كارتروج ديالنا لاربيت وتمسيا في لاربيت خاطر نزار لي زاربيت ذاك ديال الجزائر اثين يلعب دي ستاديس لاربيت اثينا كيدس لكن زرات ديال الجزائر ولا في لاجياسكا على كل حال مي ستيل لعب يتلعبوا اماكن ترفض التعلم تملالت اماكن ترفض التعلم تملالت لي دوزيام ميطون تخدم دار الزور دار كلها واش بيا لاكاج سبحان الله اللاعب ايتكارتي ايتوغال سي الترينين 18 ابري كاثنس لي كونتر و تاكتيكمون ثارزاك مليح الصوره بوكو بليس لي دوزيام ميطون ثارزاك مليح حطو في دارك كيما نيك تاكتيكمون الشغل مقرن يتراجع تربع لا جياسكا ما يكمل لك مايل ذاكي تاكي لي زيدي ديك الساعه لونترينور ذاكي تولي تروحوا يا ريس بعيد ترى مايله قاعده الامور ذا غن كويذا كيسلحين تربع ذاك لا جياسكا تشوف راه
الشيطروني تربعت لاجياسكا يسعى زاليس دي لي ريزلطات مليليين. إيه شراتني نيث بون هاد المسيا في لي توب الثورة بوكو بليس لي جووري دوزيام ميطون في كان دو ذما مشكل تولي الكوتي تاكتيك جهدا مليح اللي جوون الثورة كلها لا خمنتي ملي تقارز بمية لي فلوب لونترينور لاجياسكا إكينغان لي جان جوور تربع ثاكي أكودن كتوليغ بوحكا كساكي خير لي فوتيك خدم وكذا لاكسيون كراطا بن سايح فاس فاس يوثيس ديال الكارديان زمرا ساسا ديال الفلوب خاطر لاكسيون يكون هادي تيماركا عقلنا نوال تستنقيط خير الخساره لكن زعما لي زوطر جوار نتلومو غارا لي زوطر جوار نتلومو غارا خاطر فان ديما نسن اوبليجي نلعبن نيتني كان يقلان زرا لي جان جوار نزري على مورين رانا نزري مورين رانا واقيلا كاع انت ساعدين سيرفيس ناسيونال ويسن بزما الحال بزما الحال ساعدين سيرفيس ناسيونال فودي كرزني تربعت لاجياسكا سلام مدوغال في شلغوم العيد الجماعه كيتلعب مقبل ثيمليليث غورويال ليو بارز في ستاد بولوغين دي الجزائر وندينا تحضر ثيمانون اساكي الكام زوارور الكوفيد اجي ذاك ديفانا كي سود افريك كام زورو يدي لادني الجزائر وندينا تحضر ثيمانون سيله هلاكي تيواشولي نون ايفا نون كنوي كيما نون الصحة نون ولا شوارا ونتي دي مدن حاضر ثيمانون اطاس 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 سيله هلاكي ان شاء الله هذيك فو وطنا كي السلمغاوله الدوغال دونيث اكن اثلا مقبل ماشي الغاشين لا نزمر ما عندي سلوكا وقرورنا جانا كامنك ديال الولهايسي الاموراكي خطر الصحه عزيزي ثمن جاونا هنا وارثيشك ان شاء الله.